نعرفكم على انفرتر سولكس 3.6 اللي قامت شركة سولاريتي الأردن بطرحه بالأسواق مؤخرا والترويج له. طبعا هذا الاشي ما اجى من فراغ او مصادفة، وانما لثقتنا العالية بالمواصفات الفنية للجهاز والمصنع. اليوم رح نتعرف على المواصفات الفنية على الجهاز واجزائه وطريقة تشغيله وتركيبه. ولكن سريعا قبل ما نفوت بهاي التفاصيل بدي اخبركم عن نقطة كتير مهمة تتميز فيها شركة سولكس، وهي التبديل الفوري للجهاز لمدة 10 سنوات. يعني لا سمح الله في حال حصول اي عطل للانفرتر، كل المطلوب منك هو انك تتواصل مع الوكيل سولاريتي الأردن، وراح يقوموا بالتبديل الفوري للجهاز بجهاز جديد. ما راح تضطر تستنى لغاية ما يتم الكشف على المشكلة او فحص الجهاز وصيانته. والآن المواصفات الفنية مع المهندس محمد حسن مسؤول الدعم الفني بسولاريتي الأردن. مهندس محمد تفضل. مرحبا، معكم المهندس محمد حسن من شركة سولاريتي الأردن. اليوم راح نشارك معكم الانبوكسينج لبرودكت سولكس X1 بوست 3.6 المطروح عالميا واللي انطرح جديد بالسوق الأردني. طبعا اليوزر مانيوال للانفرتر راح يكون موجود. الواي فاي باكيت للمونيتورينج. طبعا الام سي 4 والاي سي بلاج كاملين موجودين مع الانفرتر. والانفرتر زي ما انتم شايفين. هلا راح نفتحه ونشارك التفاصيل معكم. طبعا الجهاز زي ما انتم شايفين موجود الديسبلاي اللي بيظهر عليها جميع القراءات من ناحية برودكشنز والداتا اللي بنتجها بشكل يومي او بشكل شهري او بشكل سنوي. بتقدر بكل سهولة تتصفح هاي الشاشة وتطلع القراءات اللي محتاجها. عندنا هنا كبستين الاب والداون، هم نفسهم اللي بنستخدمهم لتغيير سيتنجز او اذا بدك تظهر اي قراءة موجودة. فبالتالي الموضوع بالنسبة لك كتير سهل. هلا بالنسبة لوزن الجهاز كتير خفيف 13 كيلو ونص، فشخص واحد بكل سهولة بيقدر يركبه. من الخلف زي ما انتم شايفين هاي الوول براكت الموجودة، تمام. هاي الهيت سينك كاملة لموضوع اللي هو التبريد وتخفيف الحرارة الجهاز. طبعا الجهاز ما بيحتوي على internal fan، تمام، وبالتالي كمية الإزعاج جدا قليلة أو شبه معدومة، يعني ما في أي صوت للجهاز، بس المنطقة الخلفية الهيت سينك هي اللي مسؤولة عن موضوع التبريد. طبعا الجهاز زي ما انتم شايفين هنا الدي سي سويتش، تمام. بتكون من 2 MPPTs، كل MPPT موجود عليه سترينج واحد، تمام. عندنا هنا مدخل ال AC plug، وعندنا كمان اللي هو المدخل تاع الواي فاي باكيت اللي بنحتاجه لموضوع المونيتورينج. هلا راح فرجيكم اياها. زي ما انتم شايفين هاي الواي فاي باكيت للمونيتورينج سيستم. بتحتاج انك انت بس تحطها تشبكها هون بهذا المدخل، وبتقدر اذا كان الانترنت او الراوتر قريب من الانفرتر تشبكه بكل سهولة على الانترنت. شكرا للمتابعة، وإذا كنتم مهتمين بكل ما هو جديد بعالم الطاقة خليكم معنا أول بأول.